أجلد من؟ أعرف كيو. أجلد أجلد من؟ الناس، الناس. لا والله إني طيب، والله إني طيب. علي الطلاق إني سامعتك وأنت تردع. والله إني طيب، والله العظيم طيب، أحترم هو أنت طيب، أنت طيب. لا لا، أنت طيب، ما حد يقدر يقول غير كذا. الله يرحم والديك. الله يسعدك. تقصدين بعض؟ اي. والله انهم يستاهلون وانا اخوتس. ابو محمد، قل لا اله الا الله. لا اله الا الله. من مكة وجدة ما بها شك. مكة مكة. وحياك الله والله، حياك الله. الله يحييك ويبقيك ويرحم والديك. يا الله انت حيها. يا بعد روحي، من قال يا رب. ابو محمد، ايش قومك؟ تقولين يا بعد روحي، اعتبري. يعني اخ. يوي. لا بابا، حتى لو اخوز، انا اختي ما تقول بعد روحي، انا اختي اخر مرة قالت لي يا حبيبي طقيتك. اسحب كلامي اجل، تراجع. هبهي. ترى انا عشان متعودة يا اخوي. يوي. انا غير. ترى من طيب نية والله، ما هو عارف عارف والله من طيب نية، بس انها انتبهي وانا من دام زود. ابشر به.